وإلا قلنا التبوريضه ما يمكنش ما نذكرش موسم مولاي عبد الله، وبطبيعة الحال مدينة جديدة بتاريخها ومعالمها وناسها. تبوريضه تراث عالمي لا مادي، موروث ثقافي، ولات كتمثلوا المرأة أحسن تمثيل وكتنافس الرجال في المحرك وبقوة. وبطبيعة الحال ما يمكنش نجو الجديدة وما ناكلوش شي قصعه كسكسو دكاليه. اجي نصوبو جميع. بسم الله. نقليو مزيان اللحم مع الملحة والخرقوم، نزيدو مطيشه، البصله، القزبر، الابزار، ونزيدو نقليو شويه، نمرقو ونزيدو خيزو. نخدمو السميده بالملحه والزيت. إلا رجعنا لكتب التاريخ المغربي وخاصة اللي تكتبات في العصرين الموحدي والماريني، كنلقاو طرق عديدة ديال تحضير كسكسو في المغرب اللي توارثناها من جيل لجيل، واليوم كنحضروا واحد من هاد الأنواع. نديرو كسكسو يفور التفويرة الثانية، نزيدو القرعة في القدرة، ومن بعد نزيدو تفويرة ونسقيو كسكسو. وبصحتكم.